لا نفرشوا هذاك هو الاول ولا هذه. كاين الحجر ياك؟ لا. عريسه. شو غازل شو غازل؟ شو يا على غازل. حيدها له حالي، حيدها له باش ما تضرب. ايوا ايوا. شدي معنا ريشه. يلا قدوا لينا كريسه. يلا يلا قدوا كريسه. وي وي. السلام عليكم خوتي خواتاتي، كنتمنى تكونوا بخير وعلى خير، ومرحبا بكم معنا في فيديو جديد و vlog جديد. وال vlog كيف ما كتشاهدوا معنا حنا كنتواجدوا في الغابة ديال بوسكوره اللي غادي ندوزوا فيها النهار هذا مع الوليدات. نتمنى يعجبكم الفيديو وبقاو معنا حتى الاخير. ولا كنتي اول مرة غادي تتفرج فينا واول مرة غادي تشوفنا، ما تنساش تدعمنا ب like subscribe وتبارطاجي الفيديو مع الاصدقاء ديالك باش يبقى يوصلك ديما الجديد. ويلا بينا let's go. اوه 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 ناضيه والله حتى ناضيه بالله. عرفتي شنو انا مني غادي نسالي غنطلع هنايا غنضرب بالنعسه. لا والله ما غنفيقش، نبغيو نمشيو فايقين. صافي مزيانه. ها ندير لك شي وحده صافي نعسو هنايا وخليو الدريات يلعبوا. واش نزيد نزيد نزيد. هوبلا هوبلا. غزال شحال يسميك الفم. الطيارة الطيارة الطيارة. باقا ديري قباحة، باقا ديري قباحة دوي. ها باقا ديري قباحة غزال، باقا ديري قباحة. طلع مريم نزعلك شوية بحال هكا. والله ما نطيحك، والله ما نطيحك. نطلع انا ودفعي بيا، دفعي بيا. فاش تنتقمي منك؟ هذيك السراق الزيت ما غتنساش. ها عرفتي شنو هو دابا؟ دابا غتمشي تنصبي لينا داك الطويجين. يلا يلا نتغداو به. صافي مشات. يلا وسيري وخلينا نلعب مع الدريات شوية وسيري تنصبي لنا الطاجين. يلا مريم انت شنو جبتي معاك؟ الغابة راه كتجيب الجوع. ما جبتش خويا والو، جبنا الكيسان صافي. علاش جبتي الكيسان؟ غادي ناكلو الكيسان. هادشي اللي كاين. لا لا قلت انا غنطيب لكم طاجين. كنضحك معاكم، سيروا شريو الماكلة. واش كدوي من نيتك؟ والله نشريو هنا. انت اش غادي تشري هنا؟ راه كاينه الشجر هنا، راه كل واحد جايب معاه الماكلة ديالو. ما كتصعب راسك دابا انت كاين هنا ال restaurant كاين. شوفوا شي واحد ناكلو نتغداو معاه. صراحة لا المغاربة في اي واحد شي عنده قلت لي راه فيه الجوع يقول لك ريح تاكل. صافي فينا ما طيب. لا لا شنو هو ديك الفراينه؟ حنا دابا ديك الفراينه وديك الفاخر اللي جايبينه. كنضحك معاهم طيب لكم واحد طويجين. صح ناضي. يلا بيني لينا. ملي غتذوقوه غتعطيوني التنقيط ضروري. ضروري نعطيوك التنقيط، ضروري ضروري نعطيوك التنقيط. يلا سيري على الله. يلا شي طويجين يكون ناضي. صراحة هنايا غادي تدبر على شي، تدبر على شي عاود مليح. تجري تجري. صراحة جو زوين. وتا اليوم شنو بان لك؟ شنو بان لك في الجو مريم؟ صراحة بارد، جو زوين. واخا كاينه الشمس. ماشي ديك الشمس سخون. لا ما تنساش عاوتاني الشجر ديال الكاليبتوس كيكون بارد، كيكون شو سبحان الله العظيم مع طويل، مع طويل مدرك الشمس، ما كاينش، ما كتدخلش الشمس والو. شو هنايا لتحت راه كله مضلل، كله مضلل. زوين صراحة، زوين صراحة جو زوين هنايا والله. لا مرة يجي. كنت خايفة من الصهد. ها؟ كنت خايفة من الصهد. لا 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 انا كنت كنقول نعتي الا كان الصهد عاوتاني ما غتقدريش، واخا الغابة ما غتقدرش. لا شوف انا عارف، انا عارف الغابة بحال ما هكا، انا عارف الغابة مع الشجر وداك الشيء كتكون من التحت باردة، واخا تكون الشمس واخا تكون دابا الحرارة تجي هنايا غتلقاها باردة. علاش؟ حيت كاين الشجر تحت الشجر، اخص الشجر هو اللي كاين في العروبية. الشجر ديال الكاليبتوس. هذا هو اللي كتلقاه شكون غادي شاد الطريق العروبي، كتلقاه في الطريق وداك الشيء، فين مشيتي كتلقاه. سبحان الله العظيم هاد الشجر هذا. الشوكة كاملة تما. الغابة كاملة. كديري زكريا؟ شعلوا الفاخر باش نصبوا الطويجين ديالنا. دابا راه كاين واحد المشكل. شنو هو؟ اول حاجة نسينا ما جبناش البصله. الحادقه نسيتي ما جبتيش البصله بلا بصله. باش غتقلل اللحم. وثاني حاجة تهرس لينا الطاجين، تهرسنا الطاجين ديال الطين. جبنا الطاجين ديال سميتو وتا كنا خارجين وطايحه شوريتاج ولا مهرسنا الطاجين ديال الطين. يلا شاريها قبل من العيد. دابا غادي نطيبو في هذا، واخا انا ما عنديش مع الطاجين هذا، ولكن غنديبانيو به وصافي. هذاك الشيء اللي كاين حيت الغابة نديبانيو باي حاجة. المهم هي اللي غادا طيب مريم. الطاجين الاخر راه كيعطي البنه، هذا انت اللي خصك تعطيه البنه، ماشي هو اللي غيعطيك البنه. ها باش تعرف واحد القضية، نجربوا الحظ ديالنا. واحد الطريقة باش كنشعلوا العافية ملي كنكونوا بحال هكا في الغابة ولا في البحر ولا شي حاجة، ديما الزيت. ها حتى في الدار ولكن في البلاصة اللي كيكون فيهم زعما البرد وداك الشيء بحال هكا. انا هذاك دايرة زيت العادي وزيت العود، ماشي مشكل. شحال ماشي مشكل، بحال راه الزيت العادي بحال زيت العود، بحال شنو الفرق بيناتهم زعما؟ نديرو الزيت، نديرو الزيت، نديرو هنا صافي، ونحطو فوق منو الفاخر. دغيا غادي يشعل بوحدو، ما كاين لا صوت عليه لا والو. تكلمي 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 تكلمي. حوتي واو شحال زوينة بحال غزال. شكون شراها لك؟ زوين هادشي. شراها لك باباك. بارك عليك. احسن حاجة شريت، احسن حاجة. زكريا صافي راك كيف كتقلب شنو؟ قلب على بريكه. بريكه كاينه هنا ولا نسيناها؟ لا كاينه نسيتها. دابا خاصنا ندبروا على بصله. والله خاصنا نمشيو عند شي واحد ندبروا. خاصنا نمشيو عند شي واحد، ما يمكنش تقلل. واقيلا هذوك الناس عندهم بصله. ياه ضروري خاصنا ندبروا على بصله باش غتقلل اللحم. ضروري البصله، لا ما يمكنش. ناري كي غادي يجي الطاجين هذا بلا بصله، بلا بصله وطيب فيها الطاجين ديال الالومنيوم. شنو بريكه؟ حوتي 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 وحوتي. نعم حوتي. ما كايناش بريك، حوتي. ما كايناش بريك حبسي. فين وصلتي يا زكريا؟ هاي العافية شاعله بوحدها، مشعله راسها، ولكن كلشي على البريكه. بريكه واعرة. ما كتبانش لك العافية. شاليمو واعرة واعرة، ضربه وحده شعلات العافية. شوف مش هادي شنو دير دابا بحال هكا؟ هذاك الزيت اللي درناه في الكلينيكس، الزيت اللي درناه في الكلينيكس هو اللي عاطي بحال هو اللي شاد. هادي واعرة هاد المعلومة. فما تكونوا خارجين للبحر، خاصة البحر بحال هكا الغابة، المهم الخلا، فما تكونوا خارجين للخلا ديما دي معاك الزيت، واخا تكون ما غطيبش به، دي على قبل اللي كنتي غتشعل العافية، دي على قبل باش تشعل العافية غدير كلينيكس والزيت، يكونوا عندك هاد جوج حوايج ضروري. هادو راه جوج اول حوايج هزيتهم، مريم جمعت داك الشيء الاخر. انا اول حوايج هزيتهم هو الزيت وكلينيكس، حيت دابا الا ما شعلتيش العافية غتخرج لك الخرجه فالص، حيت دابا الخرجه كاملة دايرة على هاد الطاجين هذا اللي غادي يطيب. ما كاينش فين غطيب بطبيعة الحال، ما كاينش فين غطيب. دابا المهم ها هو شعلنا العافية. لا المهم دابا في البصله. دابا العنوان ديال هذا الفيديو هو البصله. دابا غادي نمشي ندبر على شي بصله ونجي. صافي مريم، ماشي ضروري خاصنا بصله، ما يمكنش يتقلى الطاجين بلا بصله. فين غادي نمشي؟ تقلبي معايا على بصله؟ ياه والو والله حتى درت على كاع، درت عليهم كاملين، كلشي جايبها مقطعه مقاده مصايبين، فهمتي، جايبين العبار. بصله ما كايناش والو، ما لقيناش واحد لا في بصله. قلت لك عنوان ديال الفيديو هو البصله، عرفت راسي ما غنلقاش. ما يمكنش بنادم غيجيب معاه بزاف، لا جاب غيجيب معاه وحده ولا غيجي ولا غتجيبها معاه مقرد. دابا لا فوت ديالك ولا فوت، دابا مني لا فوت ديالك. انتيا غتحملي مسؤوليتك وغطيبي لنا داك الطاجين بلا بصله، ولكن خصو يجي بنين. غتقليه بلا بصله، ما عندنا ما نديرو لك، انت اللي تحملي مسؤوليتك، هذا الدور ديالك انت. صافي، ماشي ضروري بصلة. لا، المهم ضروري هو يجي بنين. دابا الامتحان ديالك هو انك غطيبي بنين وبلا بصله. الفاخر راه شعل شي شعل الراس. يلا دابا سيري، يلا سيري اللي تسقاو. واش تدفعي بينا مريم؟ ومريم ها عندك تطيح بينا هذه ها؟ واه على راحتها كبيرة. اوهو اوهو، والله تراحة فيها واعرة وحق الله. واو، عمرني ما ركبت فيها انا. في اخبارك يا مريم؟ ها؟ ما عمرني ركبت فيها انا، والله الا راحة فيها. شو غزف غير تقطع بيك. انا معليش تقطع بيك. اوهو، لا لا لا، والله واعرة صراحة، والله شو واعرة وحق الله. مريم خاصنا نديرو شي وحده بحال هادي في الدار. ها اش بالك؟ فما نجي من الخدمة في العشية، فما نجي من الخدمة في العشية نشرب شي كويس زيت شاي ونطلع صافي، وبقاو الدريات يدفعوا بيه يزعلوا فيه. هذاك العيا ديال الشمال ديال النهار كامل يحيد. الله على راحة الله. بانا مريم طيب لنا داك الطاجين اللي غيطيب بلا بصله، ما عرفتش كي غادي يطيب طاجين بلا بصله. وفين اش كديري؟ كتزعلي؟ كتزعلي. عجباتك؟ ها؟ وفرفاره الدور مع البصل. هاي مريم، مريم بالي الطاجين، الطاجين يا مريم. الربيع ما بغاش يتقطع لي. ما بغاش يتقطع لك الربيع، مكنزز اللي مع الصهد. مريم بالي زربين هذاك الطاجين اللي غيطيب بلا بصله، ما عرفتش كي غيطلع الطاجين اللي بلا بصله. ها وفين الجوع والغابه راه كتجيب الجوع، راك اكثر من البحر الغابة. شوف انا قوت لك الربيع، شحال ديال الربيع؟ شنو هو داك الربيع زعما هو اللي غادي هو اللي غيعوض البصله. ها زعما لا ما عرفتش كي غادي يطلع الطاجين طيب بلا بصله. دابا اللحم في الكسكاس كيجي اللحم في البسباس وفي الكسكاس الكسكاس كيجي واعر مبخر مبخر، ما كنديرش فيه البصله. لا ولكن هذاك راه مبخر، هذا راه طايب في الطاجين، يعني خصو يتقلب البصله. نديرو العطريه زكريا. ديري العطريه؟ العطريه هي كلشي. يلا ديري نشوفوا العطريه. العطريه فين جايبها؟ نشوف. ايه كموسات. كي جات؟ وصراحة راه احسن حاجة ما كنتش باغا تجيبي ديك. لا لا، كاين واحد السكرات غير صغيرة ينقد هكا. هذوك مزيانين بحال اللي كيديروا فيهم la moutarde ولا كيديروا فيهم هكا. وكاع حاجة كيصلحوها للغابه، كتمشي للبحر دي معاك ماكله موجودة. ماكله موجودة. ماكله موجودة، ما يمكنش غادي دي ماكله غادي تصايب فيها تما اصلا. ولا انت دي دابا غتبقاي تصايبي ماكله. يلا سيري عطري نشوفوك كديري في العطريه. يلا اللي تفرج في هذا الفيديو هذا قبل ما يسالي الفيديو هبط ال commentaire وكتب لنا انت كي غيجي هاد الطاجين بلا اللي غيطيب بلا بصله، كيفاش بان لك غيطلع؟ واش غيطلع زوين ولا غيطلع؟ سير تدير العطريه وقول لنا شنو غديري فيه اخر. نديرو الملحة. شوميشه صافي هذيك نديرو الملحة، قلتيها بحال شوميشه كطيب لنا. زيدي. وصراحة انا في نظري انا انت كطيبي احسن من شوميشه في النظر ديالي انا والله. شكر العروس. هذا الشوميشه عمرني ما كليت ماكلتها باش عرفتي انا بنينه ولا ما بنيناش. انت ما كليتش كناكلها يعني بنينه بطبيعة الحال، تناكل ما كليتش شوميشه علاش ديك الساعة نقدر نحكم بيناتكم. زيدي. هي شوميشه راه ما كتنساش البصله مريم. دابا صحة شنو هو؟ هذا مني سخرتك طحنتيه ولا شريتيه مطحون؟ طحنتو قال شريتو مطحون، خرقوم، سكينجبير، هذوك شريتهم وطحنتهم. بزار ما نطولش على قبل. تحية الميلود من هذا المنبر. ميلود احسن مول الحانوت في العالم. لا البزاره شوية اختي، شوية شوية على قبل. صراحة رويحه طالعه منه ناض. والله حتى غيجي زوين، انت غتشوف. الا بالي سربي غير باش تسدي عليه. درت مطيشه في بلاصة البصله. درتي مطيشه في بلاصة، ولكن شوف كتبقى البصله اللاعب رقم واحد في الطاجين. دابا تيطيب وغنشوفوا المذاق ديالو هو اللي غيبين لينا. حيت انا عرفتي شنو كيعجبني في الطاجين؟ كيعجبني ما كتعجبنيش ديك الخضرة اللي الفوق، وداك كيعجبني ديك la sauce اللي لتحت. هاي غدير بمطيشه. غدير بمطيشه. والله طاجين زوين. هو صراحة كيبان الشكل ديالو زوين، كاين المذاق غنشوفو حتى الاخر ونشوفو المذاق كيفاش غيجي. مالك؟ ها؟ جاتني غريبة نطيب في الغابة. جاتك غريبة؟ هاد الاجواء. جاتك غريبة طيبة في الغابة؟ جاتني غريبة. بالعكس، الطياب ديال الغابة راه كيطلع بنين، في خبارك. لا، حيت طياب ملاوط. طياب ملاوط، وراه داك الطياب الملاوط. علاش دابا حنا الزوافري كيطلع الطياب الطاجين ديالنا زوين؟ علاش؟ حيت ملاوط. لا. ياك ما نسيتي الغلاقه شايف؟ لا ويلي منيت. ياك ما نسيتي؟ غلاقه نمشيو. ها؟ ولا حنا علاش شرينا طاجين جديد اللي تهرس لينا؟ راه على قبل حيت ما عنديش غلاقه، عندي طاجين ولكن ما عنديش غلاقه. وهي كنتي تجيبي الطاجين ونديروا ليه هاد الغلاق، الطاجين ديال الطين وديري ليه هاد الغلاق حيت كيطيب حسن، ولكن ولا ماشي دابا الطاجين مشكل. اللي عندي انا ماشي داك العادي. داك غار. الغار. عندي داك الطاجين. ضارب معانا سنين. ولكن اللي لا، شريت طالع في سنين. ولكن اللي شريت، سبحان الله العظيم، اللي شريت قبل من العيد تهرس، ما مكشافش ليه بقى. شافوا دابا قولي لنا. دابا ما زوينين. دابا قولي لنا شنو غادي دير لنا في هاد الطاجين هذا؟ دابا شوف، غندير بطاطا وغندير معاها الفول وجلبان. الفول؟ وجلبان. بطاطا والفول وجلبانه. مع اللحم زوين. صراحة الفول وجلبانه j'adore، كنموت على الفول وجلبانه. صافي، هادشي اللي غادي ندير. الله أكبر، سمع الله. اوه اوه، ها بشوية بشوية، ها بشوية، غتقلبيها غتقلبيها، ما تخافيش ما تخافيش، غزال غزاله، تلقى بشي نشقمك انا حداك. سهل. سيدة تغير مني. سهل. تغير مني. مريم، طلع ندير لك بحال هكا زعلوله. لا بلاتي، نسالي نطيب طاجين. انا هو ضروري، واش جاي ندير انا هنايا؟ انا خويا ما فهمتش، ديما كتلصقوا فيا انايا خارجين. واش حنايا ما نتهناو من طياب في الدار، ما نتهناو منه بالزنقه؟ واش حنا خارجين بغينا نستمتعوا بالجو، نتنفسوا شويه، ملصقين فيا الطياب، ملصقين فيا الطياب في الدار، في الزنقه، في الخروج. واه انت راك مستمتع، ما مستمتعاش؟ لا، لا، لا. كوزينه محوله للغابه ماشي استمتاع هذا، هذا اكبر خويا استمتاع. بنطلع انا نزعلان ونشم الهواء ونرتاح مع راسي. وانت دابا هو الهوا مالو؟ حابسينو عليك، حابسو عليك الطاجين، اللي هو respirer مع راسك. كيبقى تابعنا في الزنقة وفي الدار. نعم. على البيت. مالك غزال؟ هي خدامه عندك تزعل لك؟ لا. يلا زعل لي اختك، يلا. تاج، اجي بنتي، ما لي الماء. يلا زعل لها. اجي تاج. واخا ابدا باش اشرب. صافي، يلا. صافي. أوه، غزوله. غزال راه مني جات وهي طالعه فيها، عجباتها. وانا تغوتي تغوتي. قسما بالله. ندفعها بالجهد، قالت لك غزال دفعها بالجهد. والله طيحني، شوف. كريم والله تبع وحق الله، والله صافي صافي. والله ما غطيها، انت حابس. والله الله حفظك الله حفظك. لا لا لا، وزكريا شوف عليك، قسما بالله شوف. لا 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 لا. ها هو الطاجين ديالنا، ويلي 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 ويلي. غزال، كي جاك الطاجين؟ ها؟ طويجين. يلا حلويتها. الدكيكه ديالنا في الكطيب، والاجواء كي دايرة، صراحة اجواء واعرة. صراحة. مريم، باش ندفع بك؟ لا لا خويا. ها؟ لا لا، كنت معايا. يلا خويا، شنو بغيت؟ غزالتي، شنو بغيتي؟ هذا. هادي صافي. انت ما كنعجبني انا ما عرفتش شو هذا فيه زوج. عجبك؟ انا خديت معنا خلاص. انا هي احلى حاجة شوية عندي. انا هي احلى. يلا خودي خودي غزال ليساج. لا لا ما ناخذش، لا طيح لها، ما طيح لك غزال يصاوب لك هادي زوين. واو في جوج غزال. واو صايب لي انا معاك باستا. زوج. كي جاتك زوين؟ نشوف. واو جوج زوينين. دوقي غزال، دوقي غزال. شحال عندي؟ شحال؟ 9 دراهم. زكريا زيدني 5 دراهم. خذي مع بابا. واش؟ سربي. يلا عطية. برافو برافو. انت اللي خلصتي علينا والوقت. الله يخلف عليك. احسن glace بالنسبة ليا هو هذا، واخا نشري glace ما عرفت بشحال، اعز واحد عندي هو هذا صراحة، بنين وبارد. انا عاوتاني ويلي ويلي. دابا غندوقوا الطاجين اللي طيب بلا بصله، شوفوا كي غادي يجي، شوفوا البنه كي داير. يلا قولي لنا كي غيجي. نعطيوك التنقيطه مريم. ضروري. كيبان هو من الشكل، نعطيك 10 على 10. شوفوا المذاق. طاجين بلا بصله. كي جاك؟ سوبر سوبر بصح. وي وين تاكل كلشي مضخمه وحده. مع التاع. الله يعطيك الصحة. بصحتك. ناضي هادشي والله شي زوين. شوف ريتاج بدات بالبنان هو الاول. غزال ريتاج انت حبيبه؟ انا بدا بالطاجين. باش بدا بالطاجين ريتاج هاك. سوبر سوبر. هاد الخبز احلى خبز والله شي والله شي جواع، ولكن عرفتي شنو هو اللي صرعو؟ الفول وجلبانه. الفول والجلبانه كيجي زوين. الفول وجلبانه صرعوه صراحة والله شي جا طاجين واعر. الله يعطيك الصحة. صحة. عرفتي بلا بصله وطيبيه بحال هكا خصك طياب. والله يتجوع. اعطيه ما يعرف. حتى شوف. غزال كتشطح. نعم. الحلمة. اللحم طاب ناضي. حياة. ديري مع هذا الجو. كي جاك طيابك يا مريم؟ ها؟ زوين، خاصك ملح ياك. لا. بصح. والله شي زوين. غير خاصها شوية ملح انا. لا انا بالي والو. الملحة بزاف عاوتاني شوية فهمتني. جيبي الملحة. امر. خويا كون كانت هي. ها؟ ما كانتش هي. ناكلو حاجة مسوسه. كانت تكون. الملحة غير ماشي عندها شي. لا راه كتبنن ويلي. ولكن ما عندها حتى شي افاده للصحة ديالنا، غير البنه في الفم. اما هي ما عندها حتى شي افاده في الصحة ديالنا. كيحتاج اي حاجة، المالح والحلو. ضروري زكريا. سير وهنا غنكونوا وصلنا لنهاية الفيديو. ما تنساوش تعملوا like و subscribe باش يوصلكم ديما الجديد. ما تنساوش تبارطاجيو مع خوتكم والاصدقاء ديالكم باش تكمل العائلة ديالنا، ومرحبا بكم في القناة ديالنا. ونتلاقاو في فيديو جديد. الله يعاونكم.